لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة ونادى المطلبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة ونادى مطلبي بشرى لنا زاد العلا وظلنا والجمر يسعده والإسراء يسألون من العلا وقد وفيك قد حل الرسول يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول وكل لا يرجو الوصول لمحمد النبي صلي وسلم يا سلام على النبي صلي وسلم يا سلام على النبي والآل وصحبه الكرام وسيدة مصطفى والبشر أطعمه
لنا بشرى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله